صباح الخير البنات، كما وعدتكم البارح بغيت نشارك معكم الكرتونه اللي وصلتني من الامارات. شاريه شي سلعه وبغيت نقسمها معكم. المهم راه ما خلصتش عليها بزاف. المهم راه حليت بالموس، ياك هاني كنحل قدامكم مفتوحة، حليتها دابا. بغيت نشارك معكم اش قديت البنات. المهم هاد العلب هادو علب غادي نكتشفوا دابا اش فيهم. هما غادي نحطهم على جنب البنات لان كاينه وحده هنا محلولة، لان في الجمارك ضروري يحلوا باش يعرفوا شنو كاين. ما شاء الله، ها ريحه العود، ها ريحه هادشي زين البنات، هادشي زين، هادشي زين. ويلي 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 على الريحة كتحمق. حتى ال style باش مصايبينو في هاد العلب زوينين، يعني الواحد يقدر يعطيهم كادويات في هاد العواشر هذا. هادشي كيبان زوين البنات، style ديالها كتكون مسدودة هكا. ها هي البنات العود. غادي نشارك معكم ثاني شنو لداخل في هذه لان مختلف. البخور في البخور راه ماشي بحال بحال. كاين دابا هذا ال style هذا ديال العود، دابا نوري لكم هذا. والريحه تتحمق يا البنات، واحد الريحة يا سلام، ريحه واعرة. كاين هذا ال style ثاني، هذا البيض هذا. ويلي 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 هادشي زين، ال style ديالها كيزويون، قريعه كزوينه. حتى هذا عود، ويلي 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 هادشي زين. ها العود البنات، الريحة كتحمق، كاين ما يدار البنات. السيدة راه اللي كتبيع في الامارات راه غادي نعطيكم الصفحة ديالها اللي بغيت تعامل معاها. الصراحة هادشي زين، غنسدوها من بعد. المهم غير باش نصورها لكم، بغيت نشارك معكم فكرة وخلاص. البنات كيديروا التجارة راه ما عليك غير تسولي في القوانين تاع البلد اللي انت فيه باش تعرفي اشنو الحقوق ديالك وشنو شحال غادي تقدري تخلصي، شحال غادي تتعاملي مع السيدة باش ما يكونش سوء تفاهم ولا شي حاجة. المهم هادو غادي نشاركوا معكم واش كاين هاد الخير هذا. وصلنا البنات كذلك الكحل، ها هو الكحل طلبته، ها هو. السيدة الصراحة صيفطات هادشي يعني perfect، يعني الطريقة كي لصقاتو، يعني ما دخلوش المواد في بعضها. كذلك كاينه الحنة، ها هي الحنة. السيدة في المعاملة ديالها عجبتني، يعني الطريقة ديالها كيفاش شرحات لي السلعة راه نفس داكشي اللي قالت، نفس داكشي اللي توصلت به. ها هو ياك البنات. كاين هنا المقشرات غادي نحلهم لكم كاملين ونوريهم لكم. هاد المقشرات البنات ديال الحمام، يعني ديال العود والعنبر مثلا، هذا مقشر الملح فيه العود والعنبر. كاين واحد اخر هنايا غنشارك معكم وانيت نفسه، غنوريكم ثاني. كلهم عندي بزاف ديال المقشرات هنا بنكهات كثيرة. صافي البنات غنصورهم لكم ونقسم معكم الافكار. ها هو راه تبارك الله راه غراف هز نيت. تقدري تحتاجيه في الحمام، هذا يجلس عندك عام. ها الا هذا ديري منه راه الريحة يا سلام في البشرة. البنات الطريقة ديال التخزين ديال الكرتون، يعني انت الا خديتي المواد مثلا بحال المقشرات بحال الكحول بحال الحنة، كوني على يقين ان هادشي راه ما كيتخلطش مع بعضو، لان الطريقة باش غلفات هادشي راه تيبان ليا طوب، طريقه زوينة، يعني توصلك الامانة ديالك في يديك الامان. السيدة كذلك كتعامل عندها الكلمة، يعني الصراحة صيفط ليها الفلوس، يعني ما كملت حتى 10 ايام تقريبا هكا ولا 12 يوم دابا. نشوفوا. انا الصراحة طلبت بزاف حاجات في التليفون. كاينه واحد المبخره هنايا، المبخره ها هي مذهبه، الا كتبان لكم بنات طول طوب. غادي تجي ليا مع الوسيده البنات، غادي تجي ليا مع الصاله الصغيرة ديالي. ها هي هادشي زين البنات. كاينه واحد الحديدة هنا خاصة بالفحم، طريقه زوينة الصراحة، classe هادشي ما شاء الله، اللهم بارك. ها هي كنقسم معكم كاع هادشي اللي وصلني يا البنات يا الحبايب. اللي بغى ال contact ديالها راه غنعطيه في الخاص. وصلوني كذلك هاد الاشياء، البارفانات كنت طالباهم، كيعجبني العود بزاف، كنحماق على العود. شوف الطريقة باش تعطيه التيله، بغيتي تعودي تعطي لي cadeau، ها هما كادويات العرايس، الكادويات في المناسبات، طريقه style واعر يعجبني بزاف. الدانتيل، كادويات بالدانتيل، قريعه الريحة تا هما، غنتريحوا مع بعضياتنا علاش لا. طريقه top classe ما شاء الله، اللهم بارك. بارفان د العود د العنبره البنات، كنموت على العنبره انا، كيعجبني بزاف بخور وبارفانات. ها هي ال style ديالها واعر يا البنات. انا غنشارك معكم كلشي، راه ما كلفناتنيش بزاف هاد الكرتونه البنات، ما كلفتنيش بزاف. نشوفوا كيفاش يتحل هذا الخير بعدا. هذه ماشي بارفان، هذه بخور، بخور عنبر. ها هو تيبان لكم، ما شاء الله، اللهم بارك. ها هو عنبر، تقدري تعطي هادشي cadeau يا البنات. Je crois طلبت الريحه، ما عقلتش باقي طلبت. الطلبيه ديالي كانت حوايج، وكنعقل على مكانه، كنعقل على هاد البخورات، المقشرات. الصراحة ما كنعقلش، وليت كنسى. هاي style واعر، تقدري تعطيه cadeau يات مناسبات. طريقه التخزين انا عجبتني عندها طول، يعني وصلوا ما شاء الله، ما تخلطات لا سلعه، ما خسرت حتى حاجه، كلشي وصل هو هذاك. عندك هنا نشوفوا هذا الخير ثاني، الماسك، الماسك البنات. الريحة واعرة يا البنات، الريحة واعرة واعرة واعرة، ما شاء الله، اللهم بارك. مسك ابراهيم القرشي الخاص. كتعرفوا ان هاد الشركة ديال القرشي راه تيبيعوا شي حاجة qualité زوينة في البارفانات ولا العنبر ولا. نشوفوا شحال من قطعه هنايا. مسك خاص، ما كاتبين شحال من قطعه. غنشوف لكم دابا، حنا ما خاسرين والو، نشاركوا كلشي مع بعض. كاينين دابا 4 هنا ياك. طريقه اخرى يا البنات هي على جانبيه، style واعرة البنات. هادشي ثاني، هادشي top. ها هي ثاني وحده اخرى، يعني 8 القطع في هاد الباكونه صغيرة. وراه تبارك الله راه مسك حر، الريحة ديالو كتحمق يا البنات. شفتوا البنات، تقدري تعطيه cadeau، تقدري تستعمليه انتي كاستعمال شخصي. style ديالو يا سلام. الصراحة داكشي اللي قالت ليا في الخاص فاش درت معها contact راه ما شاء الله نفس الشيء اللي يعني السيدة ما كذباتش عليا ولا تحايلات ولا، الصراحة داكشي هو هذاك. وعندها الخاطر حتى في الشرح، يعني ما شاء الله عليها، عندها الخاطر حتى في الشرح. شي مسك والعنبر. ها عندنا حاجة اخرى هنا هي اللي غادي نوريكم دابا ال style ديالها كيفاش كتبيع السلعة. داكشي زوين، دونتيلا صاحبتي حتى الا بتعطيه cadeau راه تخليه غير هكذا. بسم الله الله، هادشي زين. قماش هذا شفتو في الانترنت، شتي البنات كي داير، مذهب، يعني فيه الصقلي بحال الصقلي. هادشي زين، فيه العقيق. هذا دابا قماش بلا ما نقول السمية ديالو بالطريقة ديالو. هذا شال، الشال ديالو تقدري تفصلي فيه اي حاجة. هذا القماش الا كيبان لك بنت الناس الفراشات على مزيناتو، نقدر كاع نلبسو لكم البنات. نلبسو سمحوا لي، شي ال style ديالو كي تيعطيه، تلبسيه في المناسبات في الاعراس. وهذا دابا قماش تقدري تاخديه بهذا العقيق هذا ديالو وتديه لاي خياط يفصل لك اللي بغيتي في خاطرك، اللي مشهيه. بغيتي قفطان، بغيتي بدعية، بغيتي فراشه، بغيتي داك الشيطه قماش، يا سلام ما شاء الله. زعما السيدة داكشي اللي كتبيع راه زين، داكشي اللي مصور في الانترنت. دابا تخيلوني لابساه ياك. يلا نعم، قفطان زويون، العقيق اللي تيكون لتحت ها هو رجعنا هذا للفوق. انا كنعطيكم غير الشكل ديالو كيفاش غيكون. عندك ما تقولوا زوينة. يلا اللي عندها شي عرس تعرضني. شوفوا البنات كزوين، كيجي هذا ال style ديالو طويل، يكفيك هذا القفطان، قماش قفطان ولا ديري فراشه به، واعر يا البنات والله العظيم ما شاء الله. غنشدو هذا دابا هنا على جنب، نقولوا قميص حنا بالمغربيه، طالبه قميص شفتو في الانترنت هذا عجبني عندها. ها هو البنات الصاله ديالو واعرة. سمحوا لي ندير هكا نتوما تخيلوني لابسه. OK ها هو عجبني وال style وجاني قد، يعني هذا يقدني حتى في الطول مترو. تقريبا و70 ولا 75. هذا يعني باقي راه زوين، حتى الا حزمتي عليه، الا درتي ليه الحزام راه كيجي. والثوب البنات راه بحال راه حرير هذا، والله الا حرير، يعني ما خسرتش فلوسي الصراحه. شوفوا العقيق، الخياطة كي دايره، الراندا، قفطان الراندا للمناسبات، الاعياد، يوم الجمعه، العواشر، الورد. وانا عزيز عليا الورد. هواريه يا خيتي، هواريه. كاينه حاجة اخرى هنا، فولار البنات، مرضيات. واحد المكانه، المكانة ديال الاذان، طالبه مكانه الاذان من شهر رمضان. الله يدخل علينا وعليكم الصحة والعافية يا رب الرحمن. يلا هادشي زين. مكانه ها هي، عندك الفجر، الشروق، الظهر، العصر، المغرب، العشاء. يلا صلاتك مقبولة باذن الله. مكانه البنات ها هي، انا عليك حبيبتي غير ديري لها حجيره، حتى الحجرة يمكن مصيفطينها. ها هي حاجة incroyable ما شاء الله، اللهم بارك. كذا غير حجيره، ها هي télécommande. هادشي الحبيبة télécommande باللغة العربيه. يلا من زمانات ما شفنا اللغة العربيه. وعندك ليها الكابل، يعني هذه ما كتخدمش بسميتو، كتخدم بالضو. نشوفوا لها التكنيك ديالها كي داير، ديال الحرمين. يلا charger ليا مع راسك بالضو. والاذان، ال programme فيها البنات، البروغرامات هنايا كاين الاذان، الوقت، المدينه، الاقامه، هادشي كلشي كتضبطيه على حسب البلد اللي فيه نتيا باش تسمعي الاذان ديالك من الساعة. صافي، التاريخ، ديري التاريخ، ديري السنة الميلاديه، ها كلشي كاين. تعطيك حتى درجه الحرارة في البلد اللي ساكنة فيها. الحاجة الاخرى يا البنات، الا كان عقل، هذا قميص طلبته في الانترنت من السيده، ها هو ما شاء الله، صاله ديالي، عطيتها العبار ديالي وهو على قدي. تقدري تحزميه، ديري الحزام ديالك. الخياطة يا البنات تهبل، ها الخياطة ديال الراندا بالعقيق والقماش حرير. طلبت قميص حرير ديال رمضان هذا المناسبات، تقدري تحضري فيه في اي مناسبة بغيتي، العواشر. وعندها معاها فولار. دابا الفولار نوريهم ليك، يعني هذاك ما تحتاجيش لا طويلة والو، يعني القماش ديالو واقف. الفولار البنات ها هو، ها هو brillant. غنلبسو لكم شي نهار في البيت، شي زين، قماش زويون دافي. الحاجة الثانية هما هادو، طلبت شي حاجة لبنتي الجوجو، قميصات على مزيناتهم العواشر هادو. ها هما البنات قميصات البنات الصغار، الصراحة زوين style. شوفوا العقيق هذا كيحمق، لبسات البنيوتات اللي عندها البنت تهلا فيها. يلا زيدو. الثاني هو هذا قميص للدار ولا المناسبة، عيد الفطر، تقدري تلبسيهم ليها، علاش لا، نطلعو فيهم حتى هما. شي العقيق البنات، هاد العقيق زوين brillant. هادو هما المعقول اللي طلبت انا. عندهم مصطلح تقدري تسميه اللي بغيتي تسميه، في الامارات كيسموه المخور، mais انتي سميه كي بغيتي تسميه. هذا فولار، يعني غادي نلبسو لكم البنات نوريكم. يا الله، تقدري تعطيه cadeau للوالده العواشر. هذا البنات مزيني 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 يا خايتي يا خايتي يا خايتي. كي جيتكم البنات، كي جيتكم هادشي زين. وهذا القماش ديالو يا البنات تقدري تخيطيه باش ما عجبك. هذا كتبيعو السيدة قماش وانتي كدير الخياط، كديري الخياطة اللي عجبتك. انا ننصحك فيه ديريه فراشه، لان الفراشة انا اللي غادي ندير. تقدري ديري اي حاجة. شتي ال brillant ديالو، هاد العقيقة البنات راه لاصق، ما تخافي والو. تصبنيه غير بيديك. صافي، ها هو واحد، ها هو هذا الخير هذا راني كنبينو لك يا حبيباتي. عندك في الطرف ديال اليدين كذلك راه عندك هاد القضية هذه، ها هو عقيق على مزيناتو، على مزيناتو يا الحبيبات. كي جيتكم؟ القماش راه ثاني هذا الا بغيتي cadeau. هاد ال sachet عجبتني انا، دونتيل. عندك يا حبيباتي ثاني اخر حاجة في هاد الكرتونه السعيده، ها هو ثاني واحد الخير هنا دونتيل، وغادي نشوف ان شاء الله شنو كاين هنا. هكا كيجي في العنق، والقماش ديالو تيحمق، يعني ما تخافي والو، عليك لامان. الصراحة يستاهلوا داك الثمن اللي عطيت. انا في المناسبات كيعجبني نلبس قفطان ولا نلبس عباية ولا نلبس شي حاجة عليها القيمة وكتبان زوينة. البنات كيجي هكذا اسود، تقدري تشيطي مازال منه ديري شعر، يعني يكفي هذا، يكفي فراشه ولا يكفي قفطان. وفي الدراع راه كاين عندك هاد الزويقه ثاني، يعني ما تندميش عليا حبيباتي، هادشي زين زين ما شاء الله، اللهم بارك، الله يدخل علينا بالصحة وراحة البال يا ربي. اوا كاينه البنات واحد القضية هنا لقيتها اكتشفتها، هي السيدة المبخره اللي كتصيفط لك، راه كتصيفط لك معاها البخور هذا ديالها، شنو سميتو هذا الفخر اسمح لي، وكتصيفط لك هاد اللعيبة هادي باش تبقاي ديري الفحم باش ما يتحرقش لك هاد المذهب هذا، باش يبقى ديما زويون. واحد الحاجة هنا نسيتها مازال كاينه هنا، واحد الشال ديال ديك القماش اللي وريتكم ديك الساعة، ها هو. حنا اش نديرو؟ حنا نلبسو لكم وحنا لكم عرض الازياء. زيد هاي كي جيتكم حلوين، جيتكم الزوينات. يلا ديري بيعه وشريه وشري وعاودي البيع في الحاجة. زيد الله يسخر لنا وليكم. يلا زيدوا. هادو الصراحة هاد القماشات هاد الجوج شاريهم انا ليا شخصيا باش نفصل شي حاجة، يعني باش ندير بهم قفيطنات ولا. هذيك الاولى غادي ندير ان شاء الله الا كتب الله هاد فراشه، وهذه للوالده ان شاء الله الا كتب الله، هي تختار اش بغات. اوا فرحوا الوالدات ديالكم الله يخليهم لكم. المقشرات البنات اللي بقاو لينا هما اللي غنوريكم. صح لي غادي نحيد هاد الكرتون ونجيب دوك المقشرات. هذا مقشر يا البنات ديال العود والعنبر، ها هو الحجم ديالو راه غراف كبير كبير، ها هو مقشر العود والعنبر، مقشر بالملح ولكن راه فيهم هاد النكهات. النكهة اللي عندي مازال البنات هي نكهة ديال البرتقال. je crois هادي نسمعو نشوف، نقرا لكم غير مع طلبه بزاف طلبه. هذا مقشر ديال السكر بزيت اركان، بزيت اركان والقهوة، غنجربهم البنات كذلك. المقشرات واعرين، عندها الريحة كتحمق البنات حدايا دابا. هذا نفس الشيء العود والعنبر. هادو الاخرين غادي نشوفوهم نكتشفوهم مع بعضياتنا. هذا العكر الفاسي كيبان من هنا، نفسر لك شنو هنا. مقشر السكر، ها هو مكتوب العكر الفاسي. هذا نشوفوا هذا الخير، هذا كيبان من هنا. النيله الزرقاء، النيله الزرقاء البنات، اهتموا بالبشره ديالكم. الصقله المغربية، النيله الزرقاء، ها هو غراف ما شاء الله راه يكفيك عام عامين. ها هو الا عرفتي ليه راه غادي يدي لك الوقت. صباح الخير البنات، كما وعدتكم البارح بغيت نشارك معكم الكرتونه اللي وصلتني من الامارات. شاريه شي سلعه وبغيت نقسمها معكم. المهم راه ما خلصتش عليها بزاف، المهم راه حليت بالموس ياك، هاني كنحل قدامكم مفتوحة، حليتها دابا. بغيت نشارك معكم اش قديت البنات. المهم هاد العلب هادو علب غادي نكتشفوا دابا اش فيهم. هما غادي نحطهم على جنب البنات، لان كاينه وحده هنا محلوله، لان في الجمارك ضروري يحلوا باش يعرفوا شنو كاين. ما شاء الله، ها ريحه العود، ها ريحه هادشي زين البنات، هادشي زين، هادشي زين. ويلي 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 على الريحه، كتحمق. حتى style باش مصايبينو في هاد العلب زوينين، يعني الواحد يقدر يعطيهم كادويات في هاد العواشر هذا. هادشي كيبان زوين البنات، style ديالها كتكون مسدودة هكا. ها هي البنات العود. غادي نشارك معكم ثاني شنو لداخل في هذه، لان مختلف البخور في البخور، راه ماشي بحال بحال. كاين دابا هذا style هذا ديال العود، دابا نوري لكم هذا. والريحه تتحمق يا البنات، واحد الريحة يا سلام، ريحه واعره. كاين هذا style ثاني، هذا البيض هذا. ويلي ويلي ويلي، هادشي زين، style ديالها كيزويون، قريعه كزوينه حتى هذا عود. ويلي ويلي ويلي، هادشي زين. العود البنات، الريحة كتحمق، كاين ما يدار البنات. السيدة راه اللي كتبيع في الامارات، راه غادي نعطيكم الصفحة ديالها اللي بغيت تعامل معاها. الصراحة هادشي زين، غنسدوها من بعد. المهم غير باش نصورها لكم، بغيت نشارك معكم فكرة وخلاص. البنات كيديروا التجاره، راه ما عليك غير تسولي في القوانين تاع البلد اللي انت فيه باش تعرفي اشنو الحقوق ديالك وشنو شحال غادي تقدري تخلصي، شحال غادي تتعاملي مع السيده، باش ما يكونش سوء تفاهم ولا شي حاجه. المهم هادو غادي نشاركوا معكم واش كاين هذا الخير هذا. وصلنا البنات كذلك الكحل، ها هو الكحل طلبطو، ها هو. السيدة الصراحة صيفطات هادشي يعني perfect، يعني الطريقة كي لصقاتو، يعني ما دخلوش المواد في بعضها. كذلك كاينه الحنه، ها هي الحنه. السيدة في المعاملة ديالها عجبتني، يعني الطريقة ديالها كيفاش شرحات لي السلعه، راه نفس داكشي اللي قالت، نفس داكشي اللي توصلت به هو. donc البنات كاينين هنا المقشرات، غادي نحلهم لكم كاملين ونوريهم لكم. هاد المقشرات البنات ديال الحمام، يعني ديال العود والعنبر مثلا، هذا مقشر الملح فيه العود والعنبر. كاين واحد اخر هنايا غنشارك معكم وانيت نفسه، غنوريكم ثاني كلهم. عندي بزاف ديال المقشرات هنا بنكهات كثيرة. صافي البنات غنصورهم لكم ونقسم معكم الافكار. ها هو راه تبارك الله راه غراف هز نيت. تقدري تحتاجيه في الحمام، هذا يجلس عندك عام. ها الا هذا ديري منه راه الريحة يا سلام في البشرة. البنات الطريقة ديال التخزين ديال الكرتون، يعني حتى الا خديتي المواد مثلا بحال المقشرات، بحال الكحول، بحال الحنه، كوني على يقين ان هادشي راه ما كيتخلطش مع بعضو، لان الطريقة باش غلفات هادشي راه تيبان ليا top، طريقه زوينة، يعني توصلك الامانة ديالك في يديك الامان. السيدة كذلك كتعامل عندها الكلمه، يعني الصراحة صيفط ليها الفلوس، يعني ما كملت حتى 10 ايام تقريبا هكا ولا 12 يوم دابا. نشوفوا. انا الصراحة طلبت بزاف حاجات في التليفون. كاينه واحد المبخره هنايا، المبخره ها هي مذهبه، الا كتبان لكم بنات طول top. غادي تجي ليا مع لوسيده البنات، غادي تجي ليا مع الصاله الصغيرة ديالي. ها هي هادشي زين البنات. كاينه واحد الحديدة هنا خاصة بالفحم، طريقه زوينة الصراحه، classe هادشي ما شاء الله، اللهم بارك. ها هي كنقسم معكم كاع هادشي اللي وصلني يا البنات يا الحبايب. اللي بغى ال contact ديالها راه غنعطيه في الخاص. وصلوني كذلك هاد الاشياء، البارفانات كنت طالباهم، كيعجبني العود بزاف، كنحماق على العود. شوف الطريقة باش تعطيه، حتى الا بغيتي تعودي تعطي les cadeaux، ها هما كادويات العرايس، الكادويات في المناسبات، طريقه style واعر يعجبني بزاف. الدانتيل، كادويات بالدانتيل، قريعه الريحة تا هما، غنتريحوا مع بعضياتنا علاش لا. طريقه top classe ما شاء الله، اللهم بارك. بارفان د العود د العنبره البنات، كنموت على العنبره انا، كيعجبني بزاف، بخور وبارفانات. ها هي style ديالها واعر البنات. انا غنشارك معكم كلشي، راه ما كلفناتنيش بزاف هاد الكرتونه البنات، ما كلفتنيش بزاف. نشوفوا كيفاش يتحل هاد الخير بعدا. هادي ماشي بارفان، هادي بخور، بخور عنبر. ها هو تيبان لكم ما شاء الله، اللهم بارك. ها هو عنبر، تقدري تعطي هادشي كادويات البنات. je crois طلبت الريحة، ما عقلتش باقي اش طلبت. الطلبيه ديالي كانت حوايج، وكنعقل على مكانه، كنعقل على هاد البخورات، المقشرات. صراحة ما كنعقلش، وليت كنسى. هاي style واعر، تقدري تعطيه كادويات مناسبات. طريقه التخزين انا عجبتني عندها طول، يعني وصلوا ما شاء الله، ما تخلطات لا سلعه ما خسرت حتى حاجه، كلشي وصل هو هذاك. عندك هنا نشوفوا هذا الخير ثاني، الماسك البنات. الريحة واعرة يا البنات، الريحة واعرة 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 ما شاء الله، اللهم بارك. مسك ابراهيم القرشي الخاص. كتعرفوا ان هاد الشركة ديال القرشي راه تيبيعوا شي حاجة qualité زوينة في البارفانات ولا العنبر ولا. نشوفوا شحال من قطعه هنايا. مسك خاص ما كاتبين شحال من قطعه. غنشوف لكم دابا، حنا ما خاسرين والو، نشاركوا كلشي مع بعض. كاينين دابا 4 هنا ياك. طريقه اخرى يا البنات هي على جانبيه، style واعرة البنات. هادشي ثاني هادشي top. ها هي ثاني وحده اخرى، يعني 8 القطع في هاد الباكونه صغيرة. وراه تبارك الله راه مسك حر، الريحة ديالو كتحمق يا البنات. شفتوا البنات، تقدري تعطيه cadeau، تقدري تستعمليه انتي كاستعمال شخصي. style ديالو يا سلام. صراحة داكشي اللي قالت ليا في الخاص فاش درت معها contact راه ما شاء الله نفس الشيء اللي يعني السيدة ما كذباتش عليا ولا تحايلات ولا، الصراحة داكشي هو هذاك. وعندها الخاطر حتى في الشرح، يعني ما شاء الله عليها عندها الخاطر حتى في الشرح. شي مسك والعنبر. عندنا حاجة اخرى هنا هي اللي غادي نوريكم دابا ال style ديالها كيفاش كتبيع السلعة. داكشي زوين دونتيلا صاحبتي، حتى الا بتعطيه cadeau راه تخليه غير هكذا. بسم الله الله، هادشي زين. قماش هذا شفتو في الانترنت، شتي البنات كي داير مذهب، يعني فيه الصقلي بحال الصقلي. هادشي زين، فيه العقيق. هذا دابا قماش بلا ما نقول السمية ديالو بالطريقة ديالو. هذا الشال ديالو تقدري تفصلي فيه اي حاجة. هذا القماش الا كيبان لك بنت الناس الفراشات على مزيناتو، نقدر كاع نلبسو لكم البنات. نلبسو سمحوا ليا، شي ال style ديالو كي تيعطيه تلبسيه في المناسبات في الاعراس. وهذا دابا قماش تقدري تاخديه بهذا العقيق هذا ديالو وتديه لاي خياط يفصل لك اللي بغيتي في خاطرك، اللي مشهيه. بغيتي قفطان، بغيتي بدعية، بغيتي فراشه، بغيتي داك الشيطه قماش، يا سلام ما شاء الله. زعما السيدة داكشي اللي كتبيع راه زين، داكشي اللي مصور في الانترنت. دابا تخيلوني لابساه ياك. يلا يلا قفطان زويون، العقيق اللي تيكون لتحت ها هو رجعنا هذا للفوق. انا كنعطيكم غير الشكل ديالو كيفاش غيكون. ما عندك ما تقولوا زوينة. يلا اللي عندها شي عرس تعرضني. شوفوا البنات كزوين، كيجي هذا ال style ديالو طويل يكفيك. هذا القفطان قماش قفطان ولا ديري فراشه به، واعر يا البنات والله العظيم ما شاء الله. غنشدو هذا دابا هنا على جنب، نقولوا قميص حنا المغربية طالبه قميص. شفتو في الانترنت هذا عجبني عندها، ها هو البنات الصاله ديالو واعرة. سمحوا لي ندير هكا نتوما تخيلوني لابسه. OK ها هو عجبني وال style وجاني قد، يعني هذا يقدني حتى في الطول مترو تقريبا و70 ولا 75. هذا يعني باقي راه زوين. حتى الا حزمتي عليه، الا درتي ليه الحزام راه كيجي. والثوب البنات راه بحال راه حرير، هذا والله الا حرير، يعني ما خسرتش فلوسي الصراحة. شوفوا العقيق الخياطة كي دايرة، الراندا للمناسبات الاعياد، يوم الجمعة العواشر، الورد. وانا عايز عليا الورد، هواريه يا خيتي هواريه. كاينه حاجة اخرى هنا، فولار البنات المرضيات. واحد المكانه، المكانة د الاذان، طالبه مكانه الاذان لشهر رمضان. الله يدخل علينا وعليكم الصحة والعافية يا رب الرحمن. يلا هادشي زين. مكانه ها هي عندك الفجر، الشروق، الظهر، العصر، المغرب، العشاء. يلا صلاتك مقبولة باذن الله. مكانه البنات ها هي. عليك حبيبتي غير ديري لها حجيره، حتى الحجرة يمكن مصيفطينها. ها هي حاجة incroyable ما شاء الله، اللهم بارك. كذا غير حجيره ها هي. télécommande هادشي الحبيبه، télécommande باللغة العربيه. يلا من زمانات ما شفنا اللغة العربيه. وعندك ليها الكابل، يعني هذه ما كتخدمش بسميتو، كتخدم بالضو. نشوفوا لها التكنيك ديالها كي داير ديال الحرمين. يلا charger ليا مع راسك بالضو والاذان. ال programme فيها البنات، ال programmeات هنايا كاين الاذان، الوقت، المدينه، الاقامه، هادشي كلشي كتضبطيه على حسب البلد اللي فيه نتيا باش تسمعي الاذان ديالك من الساعه. صافي، التاريخ ديري التاريخ، ديري السنة الميلاديه، ها كلشي كاين. تعطيك حتى درجه الحرارة في البلد اللي ساكنة فيها. الحاجة الاخرى يا البنات، الا كنعقل هذا قميص طلبته في الانترنت من السيده، ها هو ما شاء الله صاله ديالي، عطيتها العبار ديالي وهو على قدي. تقدري تحزميه، ديري الحزام ديالك. الخياطة يا البنات تهبل، ها الخياطة ديال الرنده بالعقيق والقماش حرير. طلبت قميص حرير ديال رمضان هذا المناسبات، تقدري تحضري فيه في اي مناسبة بغيتي، العواشر. وعندها معاها فولار. دابا الفولار نوريهم ليك، يعني هذاك ما تحتاجيش لا طويل لا والو، يعني القماش ديالو واقف. الفولار البنات ها هو brillant. غنلبسو لكم شي نهار في البيت، شي زين، قماش زويون دافي. الحاجة الثانية هما هادو، طلبت شي حاجة لبنتي الجوجو، قميصات على مزيناتهم العواشر هادو. ها هما البنات قميصات البنات الصغار، الصراحة زوين style. شوفوا العقيق هذا كيحمق. لبيسات البنيوتات اللي عندها البنت تهلا فيها. يلا زيدو. الثاني هو هذا قميص للدار ولا المناسبة عيد الفطر، تقدري تلبسيهم ليها، علاش لا، نطلعو فيهم حتى هما. شي العقيق البنات، العقيق زوين brillant. هادو هما المعقول اللي طلبت انا. عندهم مصطلح تقدري تسميه اللي بغيتي تسميه، في الامارات كيسموه المخور، mais انتي سميه كي بغيتي تسميه. هذا فولار، يعني غادي نلبسو لكم البنات نوريكم. يا الله تقدري تعطيه cadeau للوالده العواشر. هذا البنات مزيني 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 يا خايتي يا خايتي يا خايتي. كي جيتكم البنات، كي جيتكم هادشي زين. وهذا القماش ديالو يا البنات تقدري تخيطيه باش ما عجبك. هذا كتبيعو السيدة قماش وانتي كدير الخياط، كديري الخياطة اللي عجبتك. انا ننصحك فيه ديريه فراشه، لان الفراشة انا اللي غادي ندير. تقدري ديري اي حاجة. شتي ال brillant ديالو، هاد العقيقة البنات راه لاصق، ما تخافي والو، تصبني غير بيديك صافي. ها هو واحد، ها هو هاد الخير هذا راني كنبينو لك يا حبيبتي. عندك في الطرف ديال اليدين كذلك راه عندك هاد القضية هادي، ها هو عقيق على مزيناتو، على مزيناتو يا الحبيبات. كي جيتكم القماش راه ثاني هذا الا بغيتي cadeau. هاد ال sachet تعجبتني انا، دونتيل. عندك يا حبيباتي تاني اخر حاجة في هذه الكرتونه السعيده، ها هو تاني واحد الخير هنا دونتيل، وغادي نشوف ان شاء الله شنو كاين هنا. هكا كيجي في العنق، والقماش ديالو تيحمق، يعني ما تخافي والو، عليك لامان. الصراحة يستاهلوا داك الثمن اللي عطيت. انا في المناسبات كيعجبني نلبس قفطان ولا نلبس عباية ولا نلبس شي حاجة عليها القيمة وكتبان زوينة. شوف البنات كيجي هكذا الاسود، تقدري تشيطي مازال منه ديري شعر، يعني يكفي هذا، يكفي فراشه ولا يكفي قفطان. وفي الدراع راه كاين عندك هاد الزويقه ثاني، يعني ما تندميش عليا يا حبيباتي، هادشي زين زين ما شاء الله، اللهم بارك، الله يدخل علينا بالصحة وراحة البال يا ربي. اوا كاينه البنات واحد القضية هنا لقيتها اكتشفتها، هي السيدة المبخره اللي كتصيفط لك، راه كتصيفط لك معاها البخور هذا ديالها، شنو سميتو هذا الفخر اسمح لي، وكتصيفط لك هاد اللعيبة هادي باش تبقاي ديري الفحم باش ما يتحرقش لك هاد المذهب هذا، باش يبقى ديما زويون. واحد الحاجة هنا نسيتها مازال كاينه هنا، واحد الشال ديال ديك القماش اللي وريتكم ديك الساعة، ها هو. حنا اش نديرو؟ حنا نلبسو لكم وحنا لكم عرض الازياء زيد هاي كيجيتكم حلوين، جيتكم يا الزوينات. يلا ديري بيعه وشريه وشري وعاودي البيع في الحاجة، زيد الله يسخر لنا وليكم. يلا زيدوا. هادو الصراحة هاد القماشات هاد الجوج شاريهم انا ليا شخصيا باش نفصل شي حاجة، يعني باش ندير بهم قفيطنات ولا. هذيك الاولى غادي ندير ان شاء الله الا كتب الله هاد فراشه، وهذه للوالده ان شاء الله الا كتب الله، هي تختار اش بغات. اوا فرحوا الوالدات ديالكم الله يخليهم لكم. المقشرات البنات اللي بقاو لينا هما اللي غنوريكم. صح لي غادي نحيد هاد الكرتون ونجيب دوك المقشرات. هذا مقشر يا البنات ديال العود والعنبر، ها هو الحجم ديالو راه غراف كبير كبير، ها هو مقشر العود والعنبر، مقشر بالملح ولكن راه فيهم هاد النكهات. النكهة اللي عندي مازال البنات هي نكهة ديال البرتقال. جو هادي نسمعو نشوف نقرا لكم غير مع طلبه بزاف طلبه. هذا مقشر ديال السكر بزيت اركان، بزيت اركان والقهوة، غنجربهم البنات كذلك. المقشرات واعرين، عندها الريحة كتحمق البنات حدايا دابا. هذا نفس الشيء العود والعنبر. هادو الاخرين غادي نشوفوهم نكتشفوهم مع بعضياتنا. هذا العكر الفاسي كيبان من هنا، نفسر لك شنو هنا. مقشر السكر، ها هو مكتوب العكر الفاسي. هذا نشوفو هذا الخير، هذا كيبان من هنا. النيله الزرقاء، النيله الزرقاء البنات، اهتموا بالبشره ديالكم. الصقله المغربية، النيله الزرقاء، ها هو غراف ما شاء الله راه يكفيك عام عامين. ها هو الا عرفتي ليه راه غادي يدي لك الوقت.